هاي شكون باش تبدا؟ خلينا نبدا. يبدا مروان. ما ننساش يعيشكم. لا لا بالحق خليني انا. بالحق مروه، انت اليوم باش تطيب في الكوجينه. اي والله هذا اللي باش نطيبوا اليوم كان طيبتها. شنو كل واحد شنو باش يطيب ولا شنو؟ proposer proposer. proposer donc شوربة صفراء، soupe اي. blonde. صفراء، فما صفرة فما حمراء، صفرة. مفجوعة. صبغة شعرها ولا بالرسمي؟ كيف شعري بالضبط، لون شعري هكاك اغمق شويه. donc سلطة blanquette نحبها على الاخر. كيف تطيبها سلطة blanquette مرة؟ شنو كيف تطيبها؟ اي. خبز، هريسه، عظم. خبز شنو الساعة؟ خبز normal baguette. بايت. لا مش بايت، عليه بايت. اي اسمه بايت. ما نحبهاش انا الخبز البايت. لا هي تجيب الباجيت. انا ما نحبهاش. باش تشرب المرقه كي تبدا جديدة ما تشربش هكا. سامحوني، حصة الطبخ. هي تطيبها، اما انتم ما اسالوك كيفاش تاكلها. هذه ما تاكلهاش بيديها، بال paille تشرب سلطة blanquette. لا بالحق راهو حتى كان والله نعرف ان شاء الله خبز باش تعرس وربي يسهل. نطيب له بالخبز الجديد يطلقني معناها. مش ما تجيش باهيه خاطر ما تشربش، هي تبدا بايته. هي اي باش تشرب الهريسه وكل. يولي ما عادش بايت من بعد. ميرسي امير بالي. donc نكملوا. باش تزين. نكملوا بريك سويبع. سويبع سويبع فاطمه. recette زاده وكل ما غير recette. لا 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 لا، بريك سويبع. Escalope sauce blanche champignons. Oui, c'est très sympathique. و salade واحد légumes sautés. Légumes sautés ذي اسهل حاجة وبنين على الاخر بالحق. تشد الخضرة كل ترميها. لا لا، sauté في ال poêle، في المقله تحطهم. شوية زيت اي. Sauté. شوية تشد خضره، خضرة حل شباك ترميها. Tombé. Tombé. Sauté tombé voilà. بعد تاكلها tombé. هكا هاوس. Tombé المعده. OK ça va. Dessert ما عندكش؟ Dessert fondant chocolat. Fondant chocolat، طيب هذا ما كنتش طيبهم انت بالحق معناها. تعرف طيبهم مروه هذوما؟ اي قلت حاجات نعرف نطيبهم. قلت حاجات تعرف طيبهم. ليه هذوما نعرف نطيبهم الكل، نعرف نطيب راني يا جماعه. يا ذنوبي. يا ذنوبي، راغب قال لك. يا راغب اكل الباني هذيك والله باردة مش بنينه. الباني اللي كليتها. ظلني على الباني اللي كليت لهم عجنه واحد. انت ملي سمعت سلطة blanquette بخبز جديد. تفهم، اي لا تفهم العمليه. سليم. تفضل. هاي سليم. طيب انا حاجة زمنيه. انا نطيب ما عنديش مشكل. مش طيب عملنا حتى انا باش نقترح الحاجات اللي نحبهم. اي صحيح، هذاش نحبهم. بالحق الحاجات اللي نحبهم سلطة blanquette. بالخبز بايت. لا. بربي بايت ولا يسلي؟ بايت. بايت bien sûr. طبعا. غريبة، أول مرة نسمعها والله. بايت وتحط في صحفة كبيرة فيها الهريسة تعمل هكا. شنو راغب؟ قال لك مروح من بعد مش بايت. مروح مش بايت. سلطة blanquette وفيها انواع، معناتها الانواع السلطة طبعا les ingrédients الفوقاني ساعات فما كعبات تحط فيهم شوية نشوه. كعبات وكعبات بالعظمة وكعبات بالطن وكعبات بالرجل. فما اللي يحب ال jambon زاد وفما اللي يحب. انت يا خيتي بال saumon fumé. بال saumon. بال saumon بنين على الاخر. فما حتى يعملوها بكارفور. خلينا نحكيو على قد حالنا، يرحم بنتي يرحم والديك. كبار كعبه كبار وزينه. هذه انا هذه انا نزينها ورجلها نجم نقد انا يبدا حاضرين هذوكم. ثم عندك طاجين ملسوقه. هاي oui. طاجين ملسوقه في المشكوشه والريق في الفورمه. في الفورمه. في في الفورمة المدوره ما كيفاش تحط الملسوقه في الفورمه؟ ما تتخص من الوسط. حياتنا كاملة نعملوها هكاك. مروه طاجين ملسوقه بعد ما تكملت، بعد ما تاكلها تولي في فورمه. باهي عندنا هذاك قبل ما يجي الاخبار ريك سالت. لا هذوما اللي نحبهم معناتها. ومرقه هي ما بين مرقه مالح ومرقه لوبيا. اي. بالكعابر. لوبيا بالكعابر. هي وهي كعابر وساعات تبدا مطول كعبره طويلة شوية. عاد على المركز. اما شوية لا شوية variante بلاش ليمون شوية variante مش كلي برشا. مش كلي برشا معناتها. هذيك اللوبيا معناتها مفشخ. اي فيها برشا جو. بالفلفل الاحمر والبنه فيها هذايا الكل. فما برشا اصحنا صغار. صحيح. اكلي تن وهريسه على روحها. كبار زيت ونشو على روحها. صحيح. ومن هنا وحسيلو حسيلو الكل هكا واحد. وال dessert ذاك خلطنا له. برجولي mousse chocolat انا ما نفلتهاش كي درش يصير. Mousse chocolat ما يتقبلش مع اللي قلته mousse chocolat ما يتقبلش. بعد انتم كملوا يا جماعه. مش نكمل خسارة ما نجمش نكمل. لا لا بعد نهضموا. به به نمشي ولا الاخبار؟ بعد الاخبار مش نسيبوكم سليم وامين باش امير وامين voilà باش تكملوا لنا الدباره، sinon راجعين لكم بعد الاخبار.